لما تيجي تشوف على سبيل المثال، يمكن اخر زياره لما الواحد كان في دوله الامارات العربيه المتحده، فمش عارف كان خبر ايه، فبفتح الاقي لك موقع المصريون باند مش موجود اصلا، اللي هو موقع تراه الامارات قريب من الاخوان. انا ادفع نص عمري ان موقع اخوان صرف يعني. باند ما بيتفتحش. ده كده بقى ممكن تلاقي 7 8 9 10 مواقع ما تعرفش تفتحها هناك. لا ازاي؟ هنا ده ما اتعملش ليه؟ في الاطار ده الحقيقه احنا عندنا مباحث اللي احنا بنعرفها بالاسم المتعارف والمتداول في مصر، مباحث الانترنت لو صح التعبير، وكان عندنا كمان قوات امن المنيا تحديدا نجحوا في ضبط 2 من عناصر تنظيم الاخوان، انشأوا صفحه على فيسبوك تحت عنوان صملوط الحدث. يعني حتى ما عندهاش ابداع. كانت هذه الصفحه دول الجزء تحرض على العنف والارهاب. الصفحات دي بقى في منها كتير قوي. احنا كل اللي احنا طالبينه ايه؟ هو انه وزارة الداخلية تقوم بدورها بقى في قفل هذه الصفحات وغلق هذه المواقع وحظر تداولها اصلا. تيجي انت تحاول تعمل كليك ثرو وتبص عليها مش موجودة، مقفولة. كويس؟ تواصلوا يا جماعة مع ادارة فيسبوك، مع ادارة تويتر، مع يوتيوب، تواصلوا مع الناس دول. اخلقوا خطوط، لو خالقين خطوط ما اكيد فيها ثغره ما بتدفع الى انه مفيش حاجه بتتقفل، او على الاقل حجم اللي بيتقفل اقل كتير من المطلوب. ايه بقى الثغره اللي في هذا التواصل؟ هو ده المهم وده اللي احنا عاوزين نفهمه. ده في اطار ايه؟ ايوه احنا عاوزين نشجع وزاره الداخليه انها تعمل ده، وبنقول لهم يا جماعه الاعلام واقف معاكم 100% وساند ظهركم في الحاجات دي 100%، وما اظنش انه في حد ممكن يهف عقله